تعد قبيلة الحوتة من أكبر القبائل العربية التي الآن محتفظة باسمها القديم عكس العديد من القبائل العربية التي تقسمت إلي عدة قبائل صغرى مما أدى إلى محو الأسماء القديمة كمت أن جد هذه القبيلة هو حويت من نسل لبيد بن سليم بن منصور الذين نزحوا من الجزيرة العربية إلى الشمال الإفريقي حيث بقي بن لبيد في برقة بليبيا كما ينسب إلى قبيلة الحوته أيضا المقاعي أبناء مقاعي ومن نسله آل عميره والشرصات والروقه وهم أولاد مقاعي ومن الحوته أيضا السننات والصريحات والقبيصات واللحاحمه والمراخي والزنبعه والخرم والدعيكي وعويان وبوشعاله وآل نجم وعفيف ومقلد والشويرف وعقص وعتيق أبناء حويت كثيرون منهم النفوفه نسبة لعبدالله الأنف وأنف القوم سيدهم كما يقول المثل وأصبح التنطق النفة وأبنائه هم بيت مصباح بيت حسن الحزين بيت شختير بيت شاش بيت أرقيق بيت عساكر بيت علي المرازقه نسبة لمرزوق ومن أبنائه فتي النون الحويلة بو انفيصعه عطش سعيد بلها بوعقص بو الخراج الحداده نسبة إلي صابر ومهنته حداد ومن أبنائه بيت مبروكة عمر خلف الله ومن الروقت عيت الخنة بسيدي براني وإسكندرية والبحيرة وليبيا وعائلات الحوت الأخرى هي بو حفصة وبو نخيلة وأحنيش والدقنوش والزبكحي والبطاح والطير والشوير في الشويعر وبقلبة بوسنون البخزام وتمتد قبل